رحبك المجد وتلى الآيات من أجلك كل نبض في قلب الوطن يا سيد السلطان وتربع الفخر ورقى غرس الولى بذكرك وتناثر الخير ونبت شكر ولو عرفان برضى التواريخ العظيمة الشامخة بشعبك لتراب عزتها رخصنا الروح والأبدان درع حما أغلى وطن متباهي بعزمك جيش يسد الشمس متمرس في كل ميدان فوق السماء مثل النسور اللي على خبرك وقت الشدايد والرخاء ما نسدل الأجفان حمنا بها وحمنا لها وحمنا وهي تدرك إن الشجاع القادها ملهم معه شجعان سرب من أبطال مراقيهم على نهجك ما هز طلعتهم رياح ولا رعد هتان يا سيدي يا سيدي يا سيدي بعفوك يوم أطلق عنان القصيد وأنثر القيفان لك هيبة تملى المكان وحنكه في حكمك والطيب يتغنى بك ويهتف بك الإحسان ما يشبه البحر انعطى إلا عطى كفك وما غير وقفاتك ترجح كفة الميزان متباهي العز بمقام عزه بعزك لين أثمر عزاز تعزز عزها بإيمان متسامي العدل بمكانه حازها عدلك تعدل ومن عدلك تعدل ميلة الأوطان متنامي المجد في بلاد زاهية بمجدك ومجادك في صدر الزمان معلقة نيشان متفاخر العزم في نفوس عزمها عزمك حيث إن للعزم في عزومك قيمه وعنوان يا سيدي يا سيدي يا سيدي غرسك من عام 70 انغرس وتباركت بعمان في أرضها حن الحصون وفسما سربك وفي حضرة التاريخ رددنا على الآذان حن فدوتك قابوس حن يا سيدي جندك حن للوفا كتاب مخلد طيلة الأزمان حن محتمك حن خنجرك حن سيفك ودرعك حن في درع عزك نزعنا الموت من الحسبان حن ترسك ورمحك وحن في طوعك وبمرك قواتك اللي عزمنا لا منثنا ولا لان حن نرفع اليمنى كذا للحاجب في ذكرك ندي لك بفخر التحية يا عظيم الشان ترحاب عن كل القلوب مخصص لجلك من كل شبر في الوطن يا سيد السلطان من كل شبر في الوطن يا سيد السلطان.